نشد tableau. Réparation تاع الجولف 8 تاع Des fois sélecteur vitesse. اه والله. فولكس فاجن. فولكس لازم نشدها هذه. تقلع هذه؟ ايه لازم نشدها كي تقلع. Voilà، شد هنا. هذه la pièce كي راكبة لهنا. Les pins هادو، هادو les pins راكم تشوفو فيهم، دير focus. هادو les pins يطيحو لهنا، zoomer لهم لهنا، كاين des pins لتحت. Voilà، شفتو هادو les pins راكم تشوفو فيهم، ها واحد تبع هادو deux pins يدخلو لهنا في هادي تبلاكا هكذا. شوفو كيفاش تركب هكذا، تبلاكا في بلاصتها، راكم تشوفو فيها هكذا، تحبطها بالعقل، تحبطها بالعقل حتى يدخلو les pins لداخل. Bon، la réparation تاعها وشنو؟ شفتو هادو deux pins، هادو deux pins دوكا هادو راهم يبانو مليح، تزيروهم برك شوية وتعاودو ترجعوها بالعقل والبركة عليكم. La solution هذا ما.